Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Vous êtes les bienvenus chez Cuisine Malia. Aujourd'hui mes amis, je vous propose une recette de baguettes extraordinaire. Suivez-moi à la cuisine et on va voir les ingrédients ensemble. مرحبا بكم الناس الكل في كوجينة مالية. اليوم اصحابي وحبابي باش نحضروا مع بعضنا باجيت مزيانة برشا، تصلح لفطور الصباح، تصلح لنص النهار، تصلح لليل، تصلح للناس اللي يخدموا ويهزوا فطوراتهم معاهم ينجموا يحضروها ساندويتش. نمشيو للكوجينة نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. Les ingrédients, il me faudra 2 yaourts nature, de la levure boulangère, d'huile d'olive, 30 g de beurre, 15 centilitres d'eau, un sachet de levure chimique, un œuf, de la farine et des graines de pavot. المقادير للوصفة: عندنا كعبتين ياغورت، عندنا خميرة جاتو، خميرة خبز، كيس زيت زيتونة، نصيف كيس متاع ماء وكعبة بيض، وعندنا الملح والزريعة باش نحطوها على الخبز في الآخر. عندنا 30 جرام تاع زبدة، وعندنا جرجلين، وراهو ماهوش حاجه ضروريه باش نحطو تو في الوصفه نتاعي، اما راهو باش نفوح به لا اكثر ولا اقل. يتنجموا ما تحطوش اذا كان مش متوفر عندكم. باهي نتبعوا الوصفه ايتاب باغ ايتاب باش تنجحوا فيها وتجيكم الباكيت كيما شفتوها في الفيديو. Tout d'abord, j'ai pris mon saladier, j'ai mis 2 yaourts nature, la levure boulangère, un verre d'huile d'olive, à peu près 15 centilitres d'eau, le sachet de levure chimique, le blanc d'œuf et je mélange le tout ensemble. لهنا كيما ريتو حطيت الخميره، حطيت معاه الياغورت، الزيت، الماء، الابيض، البيض، وباش نخلطهم بالكدا قبل ما نحط الملح. وراهي التخليطه هذه عندها دور كبير ياسر للوصفه اصحابي وحبابي. الفوا خلطناهم بنحطوا شويه زريعه نتاع جرجلين، وراهو مش حاجه ضروريه يعني الوصفه تنجموا تتفادوها. الناس اللي عندهم الالرجي للجرجلين ما يحطوش. Maintenant mes amis, j'ai ajouté des graines de sésame si l'on veut, ce n'est pas une obligation. كيما ريتو اصحابي وحبابي خلطت الخميره والياغورت والماء كيما يلزم، ومن بعد باش نحط الملح. معناها الملح نحطه كان بعد ما الخميره متاعي تفاعلت بالكدا معاك الماء والياغورت، وباش نجموا نحطوا الملح. راكم تحطوا الملح في الاول، راهي الخميره متاعتكم ما تعطيش مفعول، والخبز متاعكم ما يجيكمش منفش وما يجيكمش خفيف. هذه حاجه تاكدوا منها تاكيد تام. ونحطوا الفارينه متاعتنا بشويه حتى نتحصلوا على عجينه تكون لينه. Une fois que j'ai bien mélangé le tout, j'ajoute le sel, j'ajoute ma farine petit à petit. Et attention mes amis, il ne faut pas mettre votre farine tout à la fois, comme vous voyez, faire à mesure jusqu'à on obtient une pâte pas trop dure. لهنا العجينة محسوبة لما زدتها شوية فرينة وباش نلمها قبل ما نحط الزبدة. الميزان متاع الفارينة للوصفة هذه الحقيقة ما نجمش نقول لكم بالضبط خاطر كل فارينة كيفاش. أنا حضرت كيلو بحذايا، يعني استعملت منه محسوب 800 جرام معناها متاع فارينة، ومازلت ما كملتش، يعني لتوا مازلت ما كملتش العجينة متاعي كان باش نزيد ولا لا. راهو كل فارينة كيفاش. انتم وقت باش تحضروا الوصفة هذه يلزمكم تحضروا كيلو بحذاكم وتبدوا تحطوا بشوية تنجموا تستعملوه الكل، تنجموا ما تستعملوش على كعبتين الياغورت، خاطر الميزان هذايا اون برانسيب ما نفوتوش الكيلو، معناتها نجموا نستعملوا اقل اما ما نستعملوش اكثر، معناها الكعبتين الياغورت والميزان هذاك نتاع الماء ونتاع الزيت. باهي لهنا حطيت الزبده وباش نلم العجينه نتاعي وباش نخرجها عاد وباش نعجنوها كما يلزم. Voilà mes amis, j'ai ajouté le 30 g de beurre. Comme ma pâte est bien rassemblée, je l'enlève de saladier pour la pétrir pendant 15 minutes. لهنا ندهن بلان دو طرافاي نتاعي بزيت زيتونه ونبدا نعجن في العجينه بالطريقه هذه. بعد ما نكمل نعجنها ناخذ الصحفه ندهنها بزيت زيتونه ونحط فيها العجينه ونغطيها ونخليها ترتاح مده 20 دقيقه. بالنسبه لي انا حطيت مكيف فيه الكفايه يعني من الخميره. راهو اذا كان حطيتوا خميره ناقصه تخلوها نص ساعه، تخلوها حتى ساعه ترتاح العجينه على روحها، يعني انتم والخميره اللي حطيتوها. باهي
Une fois ma pâte est prête, je la mets dans le saladier pour qu'elle repose 20 minutes. Et de préférence, vous mettez votre saladier dans un endroit qu'il n'y a pas de courant d'air. كما ريتوا لهنا العجينه حضرت نغطوها ونخلوها في بقيعه ما فيهاش الكوروندير، يلزمها تكون تخمر في عقلها. انا مش نخليها 20 دقيقه، اما راهو تنجموا تخلوها اكثر من 20 دقيقه، معناها تنجموا حتى نص ساعه، اكثر من نص ساعه، حتى تشوفوا العجينه خمرت كيما يلزم وكيما تشوفوا في الفيديو. راكم تشوفوا في الفيديو معناها خامره كيما يلزم. بعد 20 دقيقه بالضبط خرجت العجينه، وباش نقسمها على قديه ما خبزه. انا باش نحضر 4 خبزات باش نقسمها على 4 مرصوات. ساعه قبل كل شيء نخرج منها الهواء هذاك الموجود فيها، وباش نبدا نقص العجينه نتاعي على 4 مرصوات، وباش نبدا نفصل لي باغيت نتاعي. Quand ma pâte a reposé, je la partage en 4 morceaux pour préparer mes baguettes. الخبز نتاعكم راكم تنجموا تفصلوه كيما تحبوا انتم وتشتهوا. انا قسمت على 4 خبزات، انتم تنجموا تعملوا 5 6 7 كيما تحبوا انتم وتشتهوا، معناها اختياري هذاك، معناها الفصال نتاع الخبز اختياري. المهم والاهم العجينه تكون ناجحه. Quand ma pâte a reposé, je la partage en 4 morceaux pour préparer mes baguettes. لهنا باش نبدا نحل العجينه نتاعي بالقلقال كيما تشوفوا على كبر الباغيت باش تعملوها ولا الخبزه اللي باش تعملوها. هذه اذا كان باش نحضروا راهو الباغيت، معناها باش نحضروا بالطريقه هذه. اذا كان باش نحضروا خبزه عاديه يعني نخبزوها وكيما نحضروا خبز عادي وكهو، ما غير ما نثنوها بالطريقه اللي باش نعمل بها انا. هذه الطريقه هذه نستعملوها كان وقت باش نحضروا الباغيت. Maintenant, j'aplatis mes morceaux de pâte, je les plie, je les roule et je les saupoudre de farine. لهنا تسكروا الأجناب وترشوها بشوية فرينة وتبدو ترولوا فيها بالطريقة هذه باش ما تتحلكمش لا أكثر ولا أقل. باهي. لهنا لي باغيت محسوب حضر، وناخذ البلاطو اللي باش نطيب فيه ونحط فيه هذيك الخبيزات وباش نخلوهم يرتاحوا مدة 20 دقيقة على الأقل. إذا كان لازم نجم نخلوهم حتى نصيف ساعة عقد ما يخمروا، عقد ما الخبزات باش يجوكم مزيانين. Maintenant à nouveau, j'ai mis mes baguettes dans mon moule, je les laisse reposer 20 minutes et en même temps j'allume mon four à 180 pour le chauffer. وماذا بيكم الفور متاعكم تشعلوه على 180 درجة باش يسخن ما بين هما الخبيزات خمروا. لهنا بعد 20 دقيقة ناخذ الاصفر متاع البيض وباش ندهنه وباش نحط عليهم الزريعة ونحطوهم في الفور ما بين 20 و 15 دقيقة يطيبوا على رواحهم، وانتم عينكم ميزانكم كل فور كيفاش. Après 20 minutes, mes baguettes elles sont prêtes pour qu'on le passe au four. Avant tout, je l'étale avec le jaune d'œuf, j'ajoute mes graines de pavot
Et on va le mettre au four pendant entre les 15 et les 20 minutes. Il faut surveiller votre four. الخبيزات نحلوهم بالسكينة قبل ما نحطوهم في الفور. الخبز هذا يا صحابي وحبابي تنجموا بالطريقة هذه، وقت اللي كمل وصي وحاطيناه في البلاطو نغطوه بالبابي سولوفان ونحطوه في الكونجيلاتور في بقعة باش نحطوه في الفور. وقت اللي حاجتنا باش نجبدوا ونطيبوا معناها بسهولة تامة نحضروا الخبز متاعنا، خاصة في شهر رمضان يلزمنا نطيبوا كل يوم الخبز جديد. معناها النساء يخدموا تعاونهم الفكرة هذه، والبلاطو هذايا خاصة يعاون برشا الحقيقة، خاصة كي نحطوه في الكونجيلاتور من بعد نجبدوه، يعني حاجة ممتازة على الآخر. Mes amis, votre pain, si vous ne voulez pas le préparer maintenant, vous pouvez le mettre au congélateur et vous le préparez plus tard. Et cette idée, elle est très bien pour les gens qui travaillent, qui n'ont pas le temps ni pour préparer, ni pour acheter. Donc, lorsqu'ils rentrent le soir tard, on peut prendre de congélateur une baguette ou deux, on le met au four et c'est parfait. Notre plateau de pain, il est prêt, mes amis. Il est extraordinaire. C'est l'idéal de préparer du pain à la maison lorsqu'on peut. Si vraiment vous avez aimé ma recette de pain, n'hésitez pas à vous abonner, à partager la vidéo avec vos amis et la famille. Laissez des commentaires, mettez la cloche en marche pour que ne ratez pas mes recettes et mes idées. Si vous voulez me contacter sur Instagram, Facebook, c'est Cuisine Malia. Je vous souhaite une bonne journée et à bientôt. الخبز متاعنا حضر اصحابي وحبابي، كيما تشوفوا ريحته فاوحه في الدار. نودكم ولا نشهيكم، وصفه ممتازه على الاخر، وصفه الحقيقه تسحق كلمه روعه. تصلح خاصه في رمضان الشقه الفطر، تصلح للسحور، تصلح الكوتي للصغيرات، الفطور الصباح، يعني حاجه روعه. كيما تعرفوا رمضان على الابواب ويلزمنا في شقه الفطر عنا الخبز سخون، يا نحضروه في الدار يا نمشوا نشروه من الكوشه. الوصفة هذه الحقيقة تسحق باش تجربوها. عندكم طريقتين وريتهم لكم، يعني تنجموا الخبز يبدا طايب كيما هكا وتحطوه في الكونجيلاتور وقت حاجتكم تجبدوا، ما غير ما تبدوا تلوجوا على الخبز كل يوم، يعطوا وقت حاجتنا نجبدوا. تنجموا هو ني وتحطوه في الكونجيلاتور وقبل بالصيف ساعة تجبدوه ومن بعد تطيبوهم الخبيزات، يعني الخبز كأنكم حضرتوه في وقته. الخبز هذا تنجموا راكم تعملوه فارسي، يعني نفس الطريقه اللي حليت بها بالقلقال، وتعملوا في وسطها الفارس وتسكروا الخبيزه وتحطوها في الفور، تجيكم يعني محشيه من داخل وتعوض لكم كعيبه البريك في شهر رمضان. وهو نوريكم في اخر الفيديو معناها مش نحط لكم خبزه محشيه، معناتها سوفلي. اذا كنت تحبوا تشوفوا الوصفه من الاول حتى الاخر بنفس العجينه هذه راهي موجوده على القناه نتاعي، ما عليكم كان تمشوا تعملوا دوره وتشوفوا الخبز بنفس الطريقه بنفس المكونات. حضرت خبز محشي سوفلي، حاجه ممتازه على الاخر زاد كيف كيف. طولت عليكم الفيديو، ما نحب نوريكم راهو بنفس العجينه نجموا نحضروا الخبز محشي باي حشوه تحبوها انتم، ويعوض لكم كعبه البريك خاصه في رمضان.
الخبز تنجموا تحضروه بالطريقه هذه من غير ما تعملوه محشي ولا حتى شيء، من غير ما تحضروا باجيت. فما ناس يحبوا الخبز بالطريقه هذه، تحضروه زاد كيف كيف بالطريقه هذه وبنفس العجينه كيف كيف. انا حضرت الخبيزه هذه محشيه كما تشوفوا، تعوض كعيبه البريك، حاجه روعه وممتازه على الاخر. الوصفه راهي موجوده، تنجموا تمشوا تشوفوها من الاول حتى الاخر على قناتي كويزين ماليه. حبيت نعطيكم فكرة، في شهر رمضان نجموا نزيدوا شوربة ولا حريرة مع الوصفة هذه وفيها ألف بركة. أصحابي وحبيبي، ما يبقى لي كان نقول لكم تبقوا على خير وفي أمان الله، وإن شاء الله عجبتكم الطريقة، وإن شاء الله تجربوها وأنتم ملمومين مع الأصحاب والأحباب. ما تنسيوش تبارتاجوا الفيديو وتحطوا لي كومنتير، تحطوا الكلوش هذيك الناقوس يمشي باش أي وصفة توصل لكم. وإذا كان تحبوا تتصلوا بي على الانستغرام وإلا الفيسبوك كويزين مالية. ما يبقى لي كان نقول لكم تبقوا على خير وفي أمان الله، وإلى اللقاء.